السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد. اليوم معانا طريقة عش النحل. طبعا الكاميرا ظالمة ظالمة الصورة لأنه مش حارق، هو لونه روعة، يعني لونه تمام. هنا معانا المقادير، هذه العجينة القطنية أكواب دقيق، هنا معانا ملعقة خميرة وملعقة سكر وملعقة صغيرة بيكنج باودر وملح عليه، ومعانا هنا كمان بنقلب المواد الجافة. بعد كده بنضيف، أيوة خلاص الآن قلبنا المواد الجافة. بنضيف هنا ملعقة خل، وبنضيف حليب الذي هو 3 ملاعق حليب جاف على كوب ماء دافي. أنا أفضل الحليب الجاف لأنه يخليه غني يعني حلو جدا. وهنا ربع كوب زيت وخلاص. طبعا بعدين بنضيف ماء بالتدريج حسب حاجة العجينة، لأنه من دقيق لدقيق يختلف. هذا بقية الماء. خلاص هنا العجينة خلاص، طبعا عجنتوها تمام. بالعجان تأخذ منك 7 دقائق، لكن إذا هو بيدك لازم من 15 دقيقة. لازم تخدمي العجينة تمام، يعني تكون عجينة حلوة جدا. خلاص هنا بعد ما خمرت نفرغ من الهواء، وجهزنا هنا قبل مثلثات، ومسحت الصحن بزيت وفرشته بورق زبدة. حابة تعملي تحشيه بجبن مالح عادي، الجبن الأبيض عادي فيتا ولا أي حاجة. أنا عاملاه بالجبن المثلث علشان أقدر أرش له إما شيرة ثقيلة أو عسل أو حليب مكثف محلى مكثف. لكن إذا هو بالجبن المالحة أو جبن الفيتا ما تضيفي لهش حالي، لأنه هذاك مالح. هذا الجبن يعني مش مالح، يناسب انك تعملي له شيرة ولا عسل ولا. الآن بنحشيه كامل. أنا بعمل لكم كم حبة والباقي بكمله مع نفسي وارجع لكم لما أخلص الصحن. تنفع هذه عشان النحلة العصرية، تنفعنا ممكن حتى فطور خفيف، حلوة مرة يعني. والعجينة قطنية جدا، يعني بتعجبكم إن شاء الله تجربوه، وحلوة مرة. يعني العجينة تطلع قطنية مرة لما تعمليها. طبعا بعد ما نخلص بنخليها تتخمر مرة ثانية، وبعدين بندخل الفرن. هنا خلصنا أول حاجة، الآن خلصناه كامل. هنا طبعا خمرناه، غطيته باللاصق بالمجمع اللاصق، ودحين نمسحه حليب المركز أو أي حليب، المهم تمسحيه بحليب. امسحه كامل وبرضه برجع لكم. يعني نحاول أخلي الفيديوهات قصيرة عشان ما تملوش، إن شاء الله تعجبكم. يعني أحاول أوصل لكم المعلومة المهمة. خلاص هنا نرشه بالسمسم الأبيض. طبعا هنا بعد ما تخمر وبندخله الفرن بالشبكة الوسط. نطلع الشبكة الوسط. فرن ساخن. طبعا هنا جاهزة، ورشيناها طبعا بشيرة ثقيلة، وخلاص جهزت عش النحل. وإن شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها، قطنية وحلوة مرة. ولا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب.